سنة 1930 قرر ميشيل فيوشونج السفر إلى السمارة، فتنكر في زي امرأة مكونا قافلة صغيرة من 5 مرافقين. لم يبق منهم على قيد الحياة إلا فاطمة وتنان الشاهد الوحيد. هاولي مرقأتي المقر نهار غيض سمية نفوق غيض شان فوق ليك صوتها قدنا نشوف ليك صوتها قدنا أبوينا نكونوا نسلم من يرجع عشان السلسلة صار شعار أرس نتجاه على السباق اللي يفس ندير النص اللي يخدرن انت أرس نسير صارت نسير شا يتحبوا الناس هو صافي. ما تعقلت كل حاجة اللي وقع من فوق راسك والرجل ما خلاوني يهجم والرجل ما خلا يهجم ولا إلا ما نسمع يزنزي ما قام حتى فوق راسك ولا لا شنو قرا حتى لا غير ولا زاد باغي ولا زاد كان غير غمس الخلا هذا لو دوزت لا حتى تفاعلتي ولا في زرعتين ولا زرعتين ولا نتكدر حتى احسن صفتي شو زرعت شو غاشكات في السما ولا في ايوه شو زرعت تنغكا لا ولي ثمو بين ولا غير ولا ولا تكره حتى هيا ولدي الرستوغية ذا ننتظر يسمى النظر يزر النظر شيئا لقرينا تيلاس حتى أنا حتى الصندر وليت أحيانا صاملي وش هو النفط؟ ولا خان ولا شيء يسني ورحتي بعد 9 أيام من المشي الشاق والمضني، وصل فيوشونج مع قافلته الصغيرة قرية تيغليت في 20 من شهر شتنبر، وبذلك تنتهي المرحلة الأولى التي خططها ميشيل مع القائد حدو. Et en fait, la préparation à Tiglit va durer 13 jours. Pendant 13 jours, Michel Vieuchange est enfermé dans une... Enfin, enfermé. Il est... استغرقت الاستعدادات التنظيمية في تيغليت 13 يوما، وطوال هذه المدة بقي ميشيل فيوشونج مختفيا في غرفة ضيقة، كان لا يخرج حتى لا ينكشف أمره، وأثناء الضرورة يخرج بالليل. سقف الغرفة منحدر جدا، مما أجبر فيوشونج على القبوع أو الاستلقاء والتمدد. كان محروما من الوقوف أو المشي لكون الغرفة لا يتجاوز طولها 2 متر. شيئا فشيئا تمت الترتيبات الأولية، إلا أن ميشيل فيوشونج مضطر للبقاء في تيغليت 13 يوما في انتظار عودة العربي أخو المهبول، حيث أرسله ميشيل إلى أكادير للالتقاء بأخيه جون وإحضار مبلغ 30,000 فرنك فرنسي سيتم تسليمها إلى شيخ تيغليت علي مولود لكي يتصرف في تنظيم برنامج المرحلة الثانية من السفر. كان العربي أخو أحمد المهبول هو المكلف بإيصال رسائل ميشيل فيوشونج إلى أخيه جون المنتظر بأكادير، وهو أثناء هذا السفر يقطع العديد من المسافات. وما تزال عائلته بدوار إحوماش بنواحي مدينة الصويرة تتذكر. سعدنا ديشكي وبنتيغ ديشكي أديغ دي بيتي براتين غصح ما يشتري من تراغو غارس هاد الضلاب باش هاد السفاقم غادي تخدم الفيرما انا بديت تعاود مسكينين تخدم الفيرما خدموا عليها الفيرما غير عرك يختار لي قطعك غير بالغاس تي سيدنا ايوب في الاسليك كان
Michel Vieuchange a un très bon contact avec l'Arabie. Il le trouve. كان ميشيل فيوشونج أكثر تواصلا مع العربي لما وجد فيه من شجاعة وحسن تدبير، وهذا شيء منطقي، فزيادة على كون هذا الرجل مقداما كان كذلك يتمتع بقدرة خارقة على اختراق المسافات من تيغليت إلى غلميم ومن أكادير إلى الصويرة. كان يقطع مسافة 100 كيلومتر ذهابا وإيابا بسرعة هائلة وفي وقت وجيز. واهلي ما خاص غاش كان غيتيني غادي نتوت واللي دامو نقص لي تغدار وفاني صحراوي يزرارو يعني الناس يزردوا انوري ودا مسلم وري والتمار ثارو مايا الناس يقول لنا محمد تنرخ اختارنا غير ودا دايس كي كان سويتيت او حيد ربي بلا سون غنيان ولا سيدي. اللحظات التي أقضيها هنا في الانتظار ليست مبهجة. المشاكل بدأت تتفاقم لاغية لحظة خروجي من تيغليت. كل هذا الانتظار الطويل يرهق أعصابي لدرجة قصوى. لحظات حرجة اصطكت أثناء أوجها أسناني. كنت أخالني معلقا في السقف، رأسي ممدد إلى الأسفل كذبابة منسية. ثلاثة 13 يوما قضاها فيوشونج في الانتظار. انتظار عودة العرب ومعه المال، ثم انتظار أخبار عن الأشخاص الذين سيكلفهم علي مولود شيخ تيغليت بمهمة مرافقة ميشيل وضمان نجاح المرحلة الثانية من سفره، والتي ستربط تيغليت بالسمارة. طوال فترة انتظاره داخل غرفة ضيقة كان ميشيل يدون يومياته في مذكرة صغيرة. كان واعيا بصعوبة إيجاد مرافقين له إلى السمارة لعدة أسباب. Donc c'est quand même très difficile pour les personnes. نفس الصعوبة ستعرفها قضية اختيار الأشخاص المناسبين. لم يكن طلب مثل هذه الخدمات سيوكل إلى أشخاص ذو مركز اجتماعي عادي، لأنهم لن يصلوا مستوى شيوخ القبيلة. لذلك سيلجأ علي مولود إلى شخصيات تمثل كبار شيوخ القبائل الصحراوية، مثل الشيخ المنتمي إلى قبيلة الياغوت أحمد العيلال، والمرافق الثاني شيخ بارز هو الآخر. كان ميشيل فيوشونج يعتقد أنه من قبيلة الرقيبات، ولكنه في الواقع من قبيلة أيتوسا. كان يعمل رسولا ووسيطا بين قبيلتي الرقيبات وأيتوسا، متنقلا بين جل مناطق جنوب وادي ضرعا، مستعينا بقدرات وخبرة رجلين من هذا الوزن. كان المهبول مطمئنا لإنجاح مهمته رغم أنه لم يكن يعرفهما حق المعرفة، ولكن ذلك لم يمنع من وضع الثقة الكاملة في هذين الرجلين لتعجيل الذهاب. هذه المرحلة سوف
تنظم بطرق ووسائل مغايرة، فبعدما وصلوا ماشيين على الأقدام وأحيانا راكبين الحمير، سوف تتم المرحلة الثانية بالسرعة لربح الوقت، لذلك سيتم اللجوء إلى استعمال الجمال، وأول شيء سيقومون به هو شراء جملين. لا 450 لا 200 وهذا 250 لكن هذوك راه ما طلعت لنا 30 عيشتني زمان الله يربحك صدق الله يربحك. Michel Vieuchange ne sera plus habillé en femme, il sera لم يعد ميشيل فيوشانج في حاجة إلى التنكر وارتداء زي امرأة، وسوف يستبدله بلباس أهل الصحراء. وإذا راوده أحد على الحديث يمكنه أن يتقمص شخصية ولي زاهد لا يأخذ في الكلام، أو رجل منطوٍ لا يرغب في الحديث. يوم السبت 4 من شهر أكتوبر لسنة 1930 غادر فيوشانج قرية تيغليت في زيه الصحراوي الجديد مع مرافقين جديدين. لم يكن اختيار الشيخين بمحض الصدفة، إذ كان الأول ينتمي إلى قبيلة أيتي غوت، شخصية مهمة ذات نفوذ قوي في مناطق الياغوتيين، ويدعى أحمد العيلال. أما الثاني المسمى مبارك فكان رسولا يتنقل بين جل القبائل، مما ساعده على معرفة خبايا جميع المسالك وربط علاقات طيبة مع جميع القبائل. كان الانطلاق من تيغليت وكان الاتجاه دائما صوب الجنوب. أصبحت القافلة الجديدة تتكون من ميشيل فيوشانج وأحمد المهبول والشيخين المرافقين. استبدلوا الحمير بالجمال، كما استغنى ميشيل عن زي المرأة وارتدى لباس الصحراء. سيتجهون نحو الجنوب وسيعبرون وادي درعا من الجهة الأقل خطورة، خاصة أن وادي درعا كان ممتلئا بمياه الأمطار. كذلك كان وادي تيغليت، مما جعل المسالك جد وعرة صار معها عبور وادي درعا أمرا مستحيلا. وهكذا نلمس التغيير الواضح الذي طرأ منذ ذلك الوقت إلى يومنا هذا، حيث يصعب الآن تصديق استحالة عبور وادي درعا. الواد pouvait être encru. على مشارف هذا المكان مر ميشيل فيوشانج عابرا وادي درعا، يقول واصفا ما رآه: سلسلتان جبليتان متقابلتان تمتدان لتقلص ظهور الأفق وتحدد مداه. كانت ثنايا الجبال شبيهة بأجسام حيوانات عملاقة مثل فرس النهر وهو قابع على جثته الضخمة. حوالي الساعة 3 ليلا وصلنا منهوكين إلى مشارف قدم الجبل الذي أصبح لونه داكنا، لا وجود لأية شجرة، فقط هناك خطوط هندسية وخوالج ذات تكوين جيولوجي قديم. بمحاذاة الجبل لا يزال وادي درعا يحافظ على بعض البرك المائية. على جوانبه تجمعت كميات هائلة من رواسب الرمل المتراص والطين المتشقق وبعض النباتات والأغصان. دخل المهبول وسط إحدى هذه البرك، واكتفيت بشرب جرعات والتقاط بعض الصور. كنا جد حذرين لكون نقطة الماء تجلب العديد من الوافدين. تتكون نقطة ميلاد وادي درعا من بداية التقاء وادي ورزازات مع وادي دادس،
وعلى مدى 100 من الكيلومترات يظهر واد ضرعة كشارع مخضر بأشجار النخيل تحيط به مساحات من الأراضي القاحلة وسلاسل جبلية بدون أشجار أو نبات. Le plus grand fleuve marocain, c'était l'Oued Dra. Bon. On sait que l'Oued Dra. لا أحد يشك أن أكبر واد بالمغرب كان هو واد ضرعة. كما نعلم فواد ضرعة خلال القرن الأول من عصرنا كان نهرا عظيما، والدليل على ذلك هو أن المراكب كانت تمخر مياه الوادي حتى تصل إلى حوض إريقي. كما كان واد ضرعة يسمى آنذاك بوادي الزيتون. ما بين 5000 و 2500 سنة قبل الميلاد كانت الأراضي الغربية من الصحراء سهولا ممتلئة بالأشجار الباسقة يعيش بها جماعات من وحيد القرن وحيوانات أخرى مفترسة ترعى جنبا لجنب مع أعداد هائلة من الفيلة. وتشهد على ذلك بعض الأحجار المنقوشة التي تم اكتشافها من طرف علماء الأركيولوجيا في كل من الصحراء المغربية وبلاد موريتانيا. كما أوردت بعض المصادر التاريخية أن وادي ضرعة قد عرف ما بين سنتي 587 و 580 قبل الميلاد تواجد العديد من العائلات اليهودية التي هاجرت من بلاد المشرق. وإذا كان تاريخ توافدها مدققا فإنه لحد الآن لا يوجد أي مصدر تاريخي يشير بدقة إلى الحقبة الزمنية التي توافدت خلالها أولى الجاليات المسيحية إلى هذه المناطق الجنوبية من الصحراء. تم بأحد المعابد اليهودية المتواجدة بهذه المنطقة اكتشاف مخطوطات نادرة مكتوبة بحروف اللغة العبرية دالة على تواجد استقرار وتعايش جمع كل من العشائر الأمازيغية بجانب الجاليتين اليهودية والمسيحية على طول وادي ضرعة. تم العثور على وثيقتين قديمتين مكتوبتين بالعبرية تشيران إلى تواجد ملكة مسيحية تدعى بملكة ضرعة كانت تسمى سيطا، وقد تشابكت جنود هذه الملكة المسيحية في حروب طاحنة مع المستوطنين اليهود، ولعلهم كانوا يمثلون أول جالية يهودية استقرت بأراضي وادي ضرعة، وكانت هذه الجالية اليهودية تنتمي إلى أصول يمنية. من مدينة نيويورك أرسل أمريكي مهتم بالتحف النادرة سنة 1933 وسيطا تجاريا ليبحث له عن المزيد من التحف القديمة. أثناء مروره بمناطق وادي ضرعة استطاع هذا الوسيط لوحده أن يضع يده على كنز ثمين، حيث استولى على حوالي 100 وثيقة، قد تكون من بينها وثيقة تيليت التي تم اكتشافها في قرية تنزولين. ونفس المصير لقيته وثيقة اليهودي الأصل مويس توليدانو القيمة والمشهورة لدى المهتمين بوثيقة توليدانو. مخطوط توليدانو الذي كان مشهورا تمت سرقته من قبل أحد الأمريكيين المهتم بالتحف التاريخية، واليوم ما على الرغب في الاطلاع عليه سوى الذهاب إلى نيويورك.
تعاقب ظاهرة نهب المخطوطات والاستيلاء عليها إضافة إلى انتشار حدة التصحر والجفاف كلها أسباب سلبت من وادي ضرعا حقبا تاريخية شهدت وفود العديد من الحضارات منذ غابر الأزمنة، ووحدها المقابر القابعة في أعالي التلال مطلة على وادي ضرعة تظل تواري أسرار الأجداد القدامى. سالم الشراقة أحد قاطني قرية أم العويتقات المجاورة لهذه المقبرة لا يبخل عن زيارتها للترحم على أرواح أجداده الأولين. المقبرة اللي ترعوا فيها انقال لها الرياض، وهذه المنطقة منطقة أجداد بعد أجداد. في هذه المنطقة ساكنة أهل بوادي وأهل رحل في واد درعا في ناحية أم عريش، وفيها الجد علي وعلي جدي الأول. لو كان سالم يدرك ومعه باقي رحل المنطقة أن هذه الأراضي الجرداء كانت منذ زمان غير بعيد ترتع فيها قطعان من الغزلان والكركدن وسط أدغال من الأشجار المختلفة الأنواع، لشدهم الحنين إلى استرجاع تلك الأزمنة المزدهرة، إلا أن لكل جيل طموحاته ومعاناته. أيتوسا حالا تعاني من مسألة. المخزن قال عنه له يدير منتزه في هذه الأرض، وعندنا فيها تفززات واعتصام مانع ضد هذا المنتزه، لأن هذا المنتزه اللي قالوا له يديروا هنا احنا نخافوا من، لأن عندنا مواشي وعندنا بدو واللي عندنا قطيع من الإبل والغنم اللي هذه المنطقة قليلة عليه، خصوصا إذا جا فيها المنتزه، وأهل المنطقة رافضين المنتزه الرفض التام، لا يقبلها باي وجها كان يكون عندهم شي منتزه. أجدادهم وأجداد أجدادهم اللي عندهم المعيشة وهي بدو فرضهم وفلاحة، واستقلوا أرضهم من قليل حد أنهم لا يتبالوا بأرضهم يعدلوا فيها معامل ويديروا فيها إنتاجهم ويديروا فيها بنايات ويديروا فيها معاذر ويديروا فيها شيء. مخزن قال عنه لا يدير فيها المنتزه، هذا لا يقبل. وهي المنطقة كما تشوفوا فيها قطيع من الإبل والغنم وأهلهم رحل، وهذه هي حالتهم من أجداد الأجداد وصابرين عليها. والله يرحم أجدادنا الأولين شدوها على السراي والضراي. أجمل ما في الصحراء لياليها المقمرة، ولا تكتمل ليالي سمر أهل الصحراء الرحل إلا بحضور الشاي تحت خيمة أصيلة رحبة، رحابة سخائهم المتوارث. بسم الله. بسم الله. السلام عليكم. عليكم السلام. كل شيء بخير؟ كل شيء بخير. حالي بس؟ لا بأس الحمد لله. نقول لك عن هذه الأرض اللي الشلاء هي أثر على إبلها وغنمها، والشلاء هي أثر على أهلها. هي فيها مال كثير وفيها شباب طموح وفيها أبعاد ونزلوها قبائل وعندها أبعاد فيها. الشلاء هي أثر عليها والله يعود فيها يدير فيها. هذا اللي يقولوا هذا الناس يقولوا المحمي يقولوا هذا الشيء ليس لا يقبلوا فيه، لا يقبلوا فيه، ما يصح لأهلها لأنهم شوف احنا نهار نحدوا رانا حدينا أهلك. هذا الشيء اللي ينقال فيها لا يعدل فيها ما يقدر يتماكن هو هي الكسبة، والكسبة هذه الأموال اللي ضاعت الدولة فيها، لأنها تتسورد منها الدولة وأهلها غانيتهم شادين بها الوقت، والأرض راكم شفتوها خرطوا أشجارها.
الساعة 3 صباحا ونحن نمشي مجتازين بعض الهضاب والتلال المكتنفة لسهول الوادي. ها أنا ذا الآن قد وصلت إلى الضفة الأخرى لوادي ضرعة. نظل نمشي ونمشي. كنت أعاني أثناء كل انطلاقة تلزمني امتطاء الجمل. نتتبع بكثير من الحرص جميع الاتجاهات. نظراتي المشخصة مفعمة بالانبهار أمام عظمة هذا الجبل الشامخ. ربما أكون أول أوروبي يحظى بمشاهدتها عن قرب. ها أنا ذا الآن أمتطي جملا يخطو خطوات في دلال ويمنحني الكثير من المتعة متأرجحا بين خطوة وأخرى.